السلام عليكم خاوتي الأعزاء، جيناكم فيديو جديد من showroom LG ولاد موسى. جينا باش نحكي لكم على الاسعار، نحكي لكم على السلع اللي راهي متوفرة، نحكي لكم على ال showroom تاعنا اللي يوصل لثلاث ولايات: الجزائر، بوليده وبومرداس. اولا ان شاء الله ربي يرفد علينا البلاء. ال showroom تاعنا يوفر لكم خدمة التوصيل المجاني حتى البيت، تقدر تعيط لنا على produit نجيبوه لك للدار وخلص تما باش t'éviter الخرجه، surtout la période هذه. نبداو نحكوا لكم على les machines à laver. ال machine à laver الاولانية اللي نبداو بها، نبداو ب la blanche. عندنا هذه 10 كيلو ورطل، 10 كيلو ورطل، lavage rapide تاعها 14 minutes، la vitesse تاعها 1400 tours par minute، و la température تاعها طلع حتى 95 degrés. les bleus تاعها هاي كيفاش دايرة، حاجة شابه بزاف، هي ال moins chère في les machines à laver اللي يتفتحوا à côté. الماشينه prix تاعها دير 7 ملايين و190 الف، فيها 10 سنين garantie. كي نقولوا 10 سنين garantie نحكوا على ال moteur، 10 ans garantie moteur، 2 ans l'électronique. نروحوا la deuxième machine. la deuxième machine خاوتي اللي هي 10 كيلو ورطل، 10 كيلو ورطل في البيضة، هذه فالزايده على اختها، فيها éboulis تاعها double vitrage، فيها على الداخل على برا. من برا c'est un verre trempé اللي ما يتخبش وما يتكسرش، كيف كيف دور ب 1400 tours، la température 95 degrés، lavage rapide تاعها 30 minutes، فيها deux programmes يمشوا ب la vapeur، l'économie d'énergie تاعها moins 40%، فيها 10 ans garantie. هاد la machine ولا اللي قبلها les dimensions تاعها هي 60 la largeur تاعها، la profondeur تاعها 55 و la hauteur 84 et demi. عفوا، كاين اللي قال لك هضرنا بالعربيه، نهضروا بالعربية. يجي فيها العرض نتاعها 60 والعمق نتاعها 55، العلو تاعها 84.5، ناقص 40% اقتصادية par rapport يعني الماشينات واحد اخرين، وفيها زوج les programmes يمشوا بالبخار. هذه هي 10 كيلو ورطل، السومه نتاعها دير 7 ملايين و490 الف. نروحوا la machine اللي موراها اللي هي نفس الماشينه، تتبدل برك la couleur. هذه la couleur تاعها جاية silver inox، voilà. فيها 10 ans، فيها 10 سنين ضمان، فيها ناقص 40% توفير، voilà هكذا التوفير. الغسله ال rapide نتاعها، الغسله ال rapide تاعها 30 دقيقه، وفيها زوج les programmes يمشوا بالبخار. السعر تاعها دير 8 ملايين و190 الف. القياس تاعها كيما الاخرى 60 على 55 والعلو 84.5. نروحوا la machine اللي موراها، السعر تاعها 8 ملايين و190 الف. نرجعوا للسعر، نروحوا la machine اللي موراها. la machine اللي موراها زيادة على هاد la machine l'économie d'énergie اقتصادية ناقص 50، تسمى اكثر من الاخرى. Lavage rapide، الغسله السريعة تاعها 14 دقيقه، وفيها الميزة تاع turbo wash 39 دقيقه، يعني هذا ال cycle كامل تاع غسله في 39 دقيقه. اضافه الى هذا، هاد الماشينه تقدر t'activer مثلا ندير coton قطن، ونقدر هي تمد لي وقت بالك واحد الساعة، نقدر ن activer معاها turbo wash وينقص الوقت. ندير exemple couette تمد ساعة و30، ن activer turbo wash تولي تمد لي ساعة و10 دقائق. الميزة تاعها انها سريعة par rapport للماشينه اللي قبلها. السعر تاعها، القياس تاعها 60 على 55 والارتفاع 84.5، السعر تاعها 86، 8 ملايين و690 الف. هذا هو السعر تاعها. 10 كيلو ورطل turbo wash vivace، هذه هي اخر صيحة تاع LG. نزيدو لي موراها وهي نفسها ولكن زايدة عليها بال séchage. هاد الماشينه تغسل 10 كيلو ورطل، تنشف 7 كيلو. كي نقولوا تنشف ماشي تعصر، تعصر كامل الماشينات يعصروا، ولكن هذه تعصر وتزيد تنشف بالهواء السخون، تخرج لك اللبسه تاعك بحيث تقدر تلبس direct ولا تطبق تحط في الخزانة. كاين بزاف اللي ما عندوش وين ينشر، بالك ساكن في باطمه، بالك جهته ما تقيسوش الشمس، يستعمل الماشينه هذه تسلكو، surtout مع الدراري كي يكونوا يقراو ويحتاجوا تبديلات بزاف، تساعدوا بزاف هذه الماشينه. تغسل 10 كيلو ورطل، sécher 7 كيلو. نزيد هاد الماشينه في الزايدة على خوتها فيها l'option تاع défroissage vapeur. تنحي التكماش، option وحدها. كيما تقدر تاكتيفيها، تشوف هنا défroissage vapeur، ندير coton، تكمل تغسل، نكون activé défroissage vapeur، يخرجوا لي الحوايج ماشي مكمشين. فيها lavage plus séchage، يعني تغسل وتنشف في نفس الوقت، ولا تقدر تغسل اي غسله حبيت. كي تكمل تفتح تسكر، دير séchage seul، وتجي لهنا تخير الوقت ولا تخليها هي تخير الوقت، لك الاختيار. تحب دير séchage برك وحدها راح تخير الوقت، sinon انت تخير الوقت اللي يخرج عليك. القياس تاع هذه الماشينه 60 على 55، الارتفاع 84.5، الدور ب 1400 دوره في الثانيه، و la température تاعها الحرارة توصل 95%. فيها double vitrage كيما الاخرين كامل من برا ومن الداخل. la couleur تاعها gris cerise، رمادي، تشوف تجيك شغل حامقه رايحة لل noir، design شباب بزاف. الماشينه هذه دور six motions، تسمى les positions اللي تدور لداخل قريب ستة وضعيات تدور بهم القش، حاجة شابه بزاف. السعر تاعها دير 9 ملايين و890 الف، نوصلوا الكل من البليده، الجزائر وبومرداس. روحوا خاوتي دوكا ل 20 و 21 كيلو. نبداوكم ب la 20 كيلو. هذه 20 كيلو تنشف 12 كيلو، يعني للداخل كبيرة بزاف. هايديك ما شاء الله ترفد كمية كبيرة وتغسل demi-charge، يعني حتى كي دير فيها charge صغيرة تغسل لك normal، تغسل les couettes، تغسل couvertures. فيها هنايا خمسة les programmes à vapeur، cycle vapeur كامل، تغسل وتزيد دير البخار. فيها l'ultra silence، تقدر تدورها ما تسمعهاش. هي déjà d'habitude بلا l'ultra silence parce que ثقيلة بزاف ما تسمعهاش هاد la machine. فيها lavage rapide. كيما راك تشوف ال design تاعها شباب بزاف. القياس تاعها 70 70 العرض نتاعها، 77 la profondeur تاعها العمق نتاعها، والطول تاعها متر سوا سوا. نروحو تغسل وتنشف. السعر تاعها دير 15 مليون و490 الف. نروحو لل deuxième machine اللي هي 21 كيلو. 21 كيلو هذا هو ال plus grand moteur تاع LG، اكبر الموتور الكبير كاع في الماشينات نتاع LG. design تاعها شباب ولا اروع، تجي complet digital، سهلة l'utilisation، فيها turbo rouge، تغسل ب la vapeur، démarrage à distance. بزاف شابه هاد الماشينه، من الداخل واسعة وكبيره بزاف ما شاء الله. كيما راك تشوف عندك هنايا من الفوق، عندك من الفوق وين دير liquide تاعك وكلش، ثاني حاجة شابه، design ولا اروع. العرض نتاعها 70، العمق نتاعها 83، والطول تاعها متر، ارتفاع تاعها متر. السعر تاعها دير 17 مليون و490 الف. نضمن لكم التوصيل مجاني كل من الجزائر، البليده وبومرداس. تعيطونا في التليفون، قال ماشينه فلانيه، OK، ندير لكم la facture، نجيبوها لكم للدار وتخلصوا. دوكا جينا نحكي لكم على la top. la top عندنا هذا الموديل تاع 11 كيلو، يجي في ال blanc ويجي في ال gris. La machine à laver هذه ما تسخنش الماء، يتركب لها الماء سخون يا تخليها تغسل بالبارد. فيها تريقلي لها هنا، جايك شغل automatique، voilà. نقدر انا نجي لهنا ندير non، exemple نجي لهنا نديرها في ال normal، هي توزن ودير لي ال programme، تخير لي وحدها ال programme. نجي exemple لهنا ال couette وحدها، شوف تمد لك froid وتمد لك وهي توزن وتعطيك كيف كيف الاخر. sinon في silencieux وحدها دير ال programme. lavage rapide تاعها هاوليك 32 minutes، وتمشيها كي تكمل تصوني الاخر، شغل automatique normal. الماشينه هذه السعر تاعها دير 4 ملايين و790 الف في ال gris، ودير 4 ملايين و690 الف في ال blanc. حاجة مليحه، فيها 10 سنين garantie. هاد la machine دي ماشي jetable كيما اللي تباع في ال marché، هذه فيها 10 سنين garantie، حاجة solide وحاجه شابه بزاف. دوكا نروحو لل réfrigérateur. voilà، نبداو بال combiné. ال combiné هذا يجي الفريجيدير من الفوق، voilà هاوليك يجي فيه deux bacs، واسع تحت فيه، عندك les tiroirs تاعو كيف كيف واسعين، يجي ال congélateur تاعو من تحت كيف كيف، trois niveaux يرفدو ما شاء الله. العرض نتاعو هذا الفريجيدير فيه 70. فيه distributeur تاع الماء، فيه l'afficheur، تقدر تكونيكتيه بالويفي كلش. قلنا فيه العرض نتاعو 70، la profondeur تاعو 66، والعلو تاعو متر و85. السعر نتاعو يدير 18 مليون و990. نروحو لل deuxième اللي هو French door. هذا ال French door nouveau modèle، ماشي تاع العام اللي فات. تاع العام اللي فات كان فيه tiroir من تحت وفيه distributeur. هذا نقصوا له même في ال prix تاعو. ال French door هاوليك من الفوق غارداو même style تاع ال French door تاع العام اللي فات. من التحت au lieu يديروا tiroir ديروا des tiroirs، six tiroirs، تجبد تحط فيه. شوف واسع ما شاء الله، بزاف شباب، في hygiène fraîche. هذيك باش تكون هذيك t'absorber la bactérie، appareil antibactérie. فيه les bacs livraison les deux، ديك حاجة ما شاء الله. فيه quatre portes، quatre portes، تقدر تكونيكتيه بالويفي. voilà ها l'afficheur تاعو، حاجة شابه بزاف. ال prix تاعو داروا له 25 مليون و990 الف. نروحو توك توك. توك توك هذا موديل شباب بزاف، demandé بزاف. عندك فيه la petite porte هادي باش طاكسي تجبد. sinon داخل فيه منا distributeur تاع الماء، يخرج لك water الماء ولا les glaçons carrés ولا les glaçons مرحيين. من داخل شوف شباب ما شاء الله، هذه منا congélation ومنا فريجيدار، فيه la fraise zone، فيه الباك تاع الماء. كيما تقدر تلصق له الماء من اللور، عنده tuyau تقدر تلصق له الماء، يفلتري لك الماء ويخرج لك les glaçons ولا ماء بارد ولا. بزاف شباب. ال prix تاعو يدير 29 مليون و990 الف. عندنا هذا الموديل، هذا موديل جديد، هذا c'est un French door و même temps خدموه توك توك، تسمى فيه توك توك، ها اسمه توك توك، باطي شاعر يافيشيك كامل واش كاين داخل. French door style French door، هاوليك يتفتح من الفوق هاوليك، ومن التحت، من التحت des tiroirs، هاوليك من التحت des tiroirs. C'est pour ça سماوه French door en même temps توك توك. عنده la petite porte هادي pour l'accès facile، تجبد منها واش حبيت. Sinon هذا هو l'afficheur تاعو، هاوليك وراه كيفاش يافيشي، حاجة بزاف شابه. هذا ال prix تاعو يدير 29 مليون و490 الف. نروحو دوكا لل club. ال club هذا موديل كان عندنا من قبل. ال club فيه side by side لداخل، هاوليك côté، هاوليك لداخل côté frigidaire واسع ما شاء الله. هذا côté congélateur، فيه الباك تاع الماء وفيه tuyau من اللور اذا حبيت تركبو، اذا تحب تعمر له الماء هنا عمر له، اذا تحب تركب له tuyau من اللور تركب له tuyau من اللور، يفلتري لك الماء وحده ويعطيك في الاخر. فيه la fraise zone لداخل، l'appareil antibactérie. Voilà هنا يمد لك الماء ولا يمد لك les glaçons مرحيين ولا. فيه la petite porte ثاني هادي pour l'accès facile، شباب بزاف. هذا يدير 28 مليون و490 الف. وصلوا لهذا الموديل. هذا الموديل هو ال plus grand modèle تاع LG، هذا يرفد 885 لتر، كبير بزاف لداخل. فيه la petite porte هادي pour l'accès facile، وفيه les deux، يعني كون ترمي يدك لداخل ما توصلش لل fond تاعو tellement كبير. Voilà واسع كبير. هذا اللي يحوس على فريجيدار كبير هذا هو. وعندنا l'autre modèle اللي هو السلوف، يجي ال capacité تاعو 650، هذا كيدير 24 مليون و990، وهذا الكبير يدير 28 مليون و490، même design. نحكو دوكا على climatiseur، climatiseur تاع LG. Voilà عندنا في ال blanc، في ال blanc هذا ما فيهش الويفي وكلش، يدير 9 ملايين و490 الف في 12 mille، يدير 12 مليون و490 الف في 18 mille، ويدير 15 مليون و890 الف في 24 mille. عندنا في ال Artcool، ال Artcool اللي فيه les filtres antibactérie، فيه الويفي، فيه l'anti-mouche، وال design تاعو كيما راك تشوف. عندنا في 12 mille يدير 11 مليون و290، في 18 mille يدير 14 مليون و790، وفي 24 mille يدير 17 مليون و990 الف. هادو يجي فيهم dual inverter compresseur بزاف شابين، فيهم moins 70% économie d'énergie، وفيهم 10 ans. Garantie على ال compresseur. نروحوا دوكا l'armoire. L'armoire عندنا هذا الموديل هذا اللي يخدم 36000 BTU، يوصل حتى 40000 BTU، كبير بزاف. هذا ال prix تاعو يدير 31 مليون و990 الف. Les télévisions، voilà، عندنا نبداو ب 32 Smart. 32 Smart هاوليك l'image تاعو، حاجة شابه بزاف، فيه اليوتيوب، نتفليكس، télécharger كيما حبيت، بزاف شباب و même l'image تاعو بزاف شابه. Prix تاعو يدير 4 ملايين و990 الف. نروحو لل deuxième اللي هو 43 Smart. 43 Smart pratiquement même image اللي في ال Smart الاولاني، فيه اليوتيوب، télécharger l'application اللي حبيت وكلش. ال prix تاعو يدير 7 ملايين و990 الف. نروحو دوكا ال Ultra HD. Ultra HD نبداو لكم بال 43 في ال 4K، تجي فيه ال remote magique، l'image تاعو 4K بزاف شابه، اليوتيوب، télécharger واش حبيت. قلنا ال remote magique، c'est une télécommande magique، تخدم بها، تكونيكتي بها à l'aise. Prix تاعو يدير 9 ملايين و990 الف. نروحو لل 50، 49 plutôt، 49 في ال 4K، يجي فيه quad core، تسمى 4 processeurs، بزاف، ال wifi، télécharger فيه اليوتيوب واش حبيت، l'application اللي حبيت تطلعها في التلفزيون تاعك. يجي فيه démo intégré. L'image تاعو قلنا في ال 4K بزاف شابه. Prix تاعو يدير 12 مليون و490 الف. نروحو لل 55. 55 في ال Ultra HD، quad core، quad core processeur، 4K. L'image تاعو قلنا في ال 4K بزاف شابه، télécharger l'application اللي حبيت، فيه اليوتيوب، نتفليكس، واش حبيت. ال prix تاعو يدير 14 مليون و990 الف. نروحو لل 55 Nano 7. Nano 7 ثاني اما حاجة شابه بزاف، يجي فيه ال A7 troisième génération، ال processeur تاعو، l'image تاعو توصل 4K Ultra HD، بزاف شباب. ال design تاعو كيما راك تشوف. السعر تاعو 17 مليون و990 الف. نروحو دوكا ال OLED. OLED c'est meilleur écran le monde، هذا ما كاش خير منه. يجي déjà اسمو زجاجة رقيق بزاف، l'image تاعو بزاف شابه تانيت. ال prix تاعو يدير 29 مليون و990 الف. نروحو لل 50. ال 50 فوق ال 49 هذا، remote magique، ال processeur تاعو quad core، télécommande magique، l'image في ال 4K بزاف شباب، يدير 12 مليون و990 الف. Lave-vaisselle تاع LG كاين les deux modèles. كاين ال code wash، هادي يجو فيها deux tiroirs، ترمي الماء من الفوق ومنا من الوسط ومن التحت. ال tiroir تاعها هامليك rabattable، كي تحب تحط كوكوطا ولا تقدر ترقدهم. Voilà exemple هنا، هامليك هادو مهبطين هكا، ترفد فيها طباسه، تحب ترفد حاجة عالية تهبطها وتحط الوسمو على وجهها. Bien sûr نقلي لها برك، ندير لها الملح ديالها، plutôt ديروه ملهيه في هذاك ال bouchon. عندك هنا الكابسول تاعها وهنا عندك الملمع هذاك. ترفد 14 couverts، dimensions تاعها 60 sur 60 و hauteur 84، بزاف شابه. ال prix تاعها دير 15 و 490 الف. عندنا هذه quad wash en plus thermo steam، حبي يقول تخدم quad wash en plus فيها lave-vaisselle. يجو فيها trois tiroirs، هنا تحط مغارف وفراشط وكلش، وعندك les deux tiroirs هادو يجو rabattables. عندك كيف كيف من تحت تعمر لها برك الملح نتاعها. هادو les trous اللي تخرج منهم la vapeur. هاي la façon كيف كيف، هادي 14 couverts. هاي كيفاش تجبد تخرج لك la vapeur، كيفاش تخدم quatre côtés هادو. وعندك الداخل تشوف كي تدور واسمو اسمه en plus quatre côtés تيري منهم الماء، en plus هادو les deux يدورو هاك وهاك كيما راك تشوف. هادي شابه بزاف. ال prix تاعها دير 17 مليون و 490 الف.